لبنان البلد السياحي بامتياز، من مستوطنات العصر الحجري للمدن الفينيقية، من المعابد الرومانية والقلعات الصليبية للمساجد المملوكية والحمامات العثمانية، من المسارح والسينمايات والشعراء والفنانين للبحورة والجبال والمطاعم والقهاوي، من صحن الفتوش بدبس الرمان للفتة باللبن، من جبران خليل جبران لجبران. نادين، وينك رايحة أنت؟ ظهرت عن سكريبت. رايحة على جسر اللوزية، على العصر الذهبي، على ألوان والأفراح ووديع الصافي والليرة الثابتة وراحة البال، على من بعد ما عرفنا بالحلقة الأولى عن الانهيار الحالي بجميع أشكاله، بنرجع كم خطوة لورا وبنناقش بهالحلقة الثانية كيف كان الوضع الاقتصادي والسياسي والاجتماعي بلبنان قبل الانهيار، على أمل نفهم إذا هالانهيار فعلاً بلش بال 2019 أو أنه هو كان طور التكوين من قبل ما أنا أخلق ونهار كل شيء على وقتي وبعز شبابي لأنه حظي وبعرفه. يمكن لو خلقت 10 سنين أبكر كان صار الانهيار 10 سنين أبكر. أكيد مش يمكن نادين. قبل الحرب الأهلية شهد لبنان ما يسمى بالعصر الذهبي، اللي هي الفترة بين آخر الخمسينات وأول السبعينات اللي بيذكروها أهلنا كل مرة بتنقطع الكهرباء أو بتروح المي أو بس يشوفونا عم نعطي حدا 500 ألف ليرة بخشيش. بيخبرونا قصص عن الازدهار الاقتصادي والفني والمسرحي، وبيفرجونا صور قديمة لشطوط البحورة لكل حياة والأسواق المليانة ناس والترام بنص بيروت إلخ. بتحس شوي ساينس فيكشن بس نحكي عن هالقصص اليوم بلبنان، أنه شط بحر عام وترام وما بعرف شو. تتذكر حملة وزارة الطاقة بال 2013 تبع بلدنا صار عنده نفط فيها هيك تران تجري قاطع؟ هيدي كانت ساينس فيكسيون. هيدي رومانتيك كوميدي حزينة، بتموت جوليا روبرتس بالآخر يعني. ايه كنت عم بقول لك انا هيدي الشغله اذا فيكم اذا لحظه خليك ثانيه. شو صار معه؟ كب حاله على السكة تيجي الترين يقتله. ايه وجا التران؟ لا، مات فقع على النطرة. ايه كنت عم بقول لك اذا بتاجلوها للخميس انا فيها اكيد لاقي لكم. تميزت فترة العصر الذهبي بالنمو الاقتصادي، بمعنى أنه كانت العملة قوية والقطاع المصرفي مزدهر، واستضاف كازينو لبنان كل شي في ناس غنية من أوروبا والعالم العربي، وزادت شركة الخطوط الجوية اللبنانية رحلاتها، واستقبلت الشواطئ والأوتيلات الفاخرة والمواقع السياحية عدد كبير من السواح. زياده عن هيك صار لبنان وجهه للتعليم، خاصه التعليم العالي، وصارت الجامعه الامريكيه ببيروت مقصد الشباب العربي وكانوا خريجينا من الاول بدولهم. بوقتها كانت الشواطئ العامة متاحة للكل والمساحات الخضراء محافظ عليها، وكان وسط بيروت ملتقى للناس من كل المناطق، وكان فيه شركات صغيرة وتجار من وين ما كان بالبلد. ومع هالشي حقبة الازدهار هيدي اللي بلشت بعد استقلال لبنان بال 43 ما كانت مثالية أبداً، وإجت بثمن باهظ وسببت مجموعة من المشاكل اللي بعدها لليوم بتشكل تحديات للبنان. مثلاً أدى التوسع العمراني ومركزية الأنشطة الاقتصادية والثقافية ببيروت لهجرة ريفية كبيرة نحو العاصمة، وفضت المناطق الريفية بطريقة أو بأخرى. من جهة تانية أمنت قوانين السرية المصرفية بلبنان تدفق كبير للرساميل من الشركات الغنية والعيال السياسية بالمنطقة، الشيء اللي حول لبنان لمركز مصرفي بهالمنطقة. تدفق رأس المال إجا كمان من خلال الدعم المرسل من الدول العربية لمنظمة التحرير الفلسطينية يلي كانت رسخت وجودها بالكامل بلبنان صوب أواخر الستينات، مما سبب شعور بعدم الأمان عند بعض اللبنانية. هيدا الاشياء تزامنت مع بداية إهمال لبنان لقطاعاته الإنتاجية، خصوصاً الزراعة والصناعة، بوقت وين التركيز الكبير كان على القطاعات الخدماتية مثل المصارف والسياحة. بعهد الرئيس فؤاد شهاب كلفت مؤسسة إيرفيد الفرنسية أنه تعمل دراسة على الظروف الاجتماعية والاقتصادية بأرياف ومدن البلد. نشر تقريرها بال 1961 وتبين بالنتائج تفشي عدم المساواة، بمعنى أنه البنية التحتية للرعاية الصحية والإسكان والصرف الصحي والتعليم بأكبر المناطق الريفية بلبنان كانت تعتير. وبعكس الذكريات المثالية اللي منحكي عنها اليوم، كشفت الدراسة إنه الطبقة الوسطى بلبنان بتشكل أقل من ثلث السكان، وإنه نص سكان البلد بعيشوا بالفقر.
أما الناس اللي يعتبروا أغنياء واللي منشوفهم بصور بيروت القديمة على البحر وبالسهرات إلخ، هن فعلاً كانوا يشكلوا 4% من السكان. المهم نجح فؤاد شهيب بتنفيذ إصلاحات بليز تعدلي هالجملة. نجح فؤاد شهيب بتنفيذ إصلاحات هيدي بليز فيك تعيدها؟ نجح فؤاد شهيب بتنفيذ إصلاحات بعد مرة بليز بعد مرة. نجح فؤاد شهيب بتنفيذ إصلاحات آخر مرة ورا وبس عدلي إياها هيدي الجملة. نجح فؤاد شهيب بتنفيذ إصلاحات سامع حالك شو عم بتقول؟ لك سيمفوني نادرة، شي بفش الخلق. نادين عن جد؟ فيي كمل؟ ايه بس بليز فيك تعدليها من الأول؟ نجح فؤاد شهيب بتنفيذ إصلاحات بتأمن الضمان الاجتماعي والائتمان المالي والتعليم المدرسي والجامعي وبتدعم نمو الزراعة الحديثة. ومع هالشي ما انتفع من الثروات المتدفقة على لبنان إلا شريحة صغيرة من السكان بمساحة جغرافية محدودة، بمعنى أنه باقي كل التركيز الإنمائي على مناطق بيروت وجبل لبنان وانهملت المناطق البقية، شي يلي سبب توتر سياسي حاد ويلي بدوره وصل لاشتباكات وعنف. هيدا العصر الذهبي نادين. ذهب مضروب برنار، ألومنيوم ملبس. يعني إذا بنعمل جولة سريعة على العصر الذهبي، عهد أول رئيس جمهورية بشارة الخوري انبنى على المحسوبية، وبال 58 قامت ثورة ضد كميل شمعون كان فيها تكون برياحة شرارة حرب أهلية بس ما كانت وزمطنا. وما ننسى المكتب الثاني بعهد فؤاد شهيب يلي هو كناية عن مخابرات كانوا قاطعين نفس الناس، قمعوا الحريات وزتوا الناس بالحبوس شمال يمين، وصولا لشال حلو يلي بعهده مرقوا اتفاق القاهرة مثل ما مرقوا اتفاق الترسيم بعهد ميشيل عون. هودي من المفترض أحلى سنين مرقت على لبنان نادين. لا حلوين، أنا حبيتهم. تميزت السنوات الأخيرة من العصر الذهبي بإضرابات عمالية متكررة، وبعد عدة إضرابات لليوم محفورة بالذاكرة الجماعية اللبنانية. من بينها إضراب مصنع غندور اللي استمر طيلة سنة 72 واللي كان سببه عدم اعتماد الإدارة الحد الأدنى الجديد للأجور اللي خصصته الحكومة. ومنذكر كمان احتجاجات عمال التبغ ب 73 اللي أدت لاشتباكات مع قوى الأمن. وكمان إضرابات الطلاب اللي طالبت بحقوق التعليم العالي كل سنة 72، وإضراب الصيادين بال 75 اللي كتار بيعتبروه الشرارة الأولى للحرب الأهلية. صح، اندلعت حرب أهلية بال 75 وكملت لل 90 بس بنترك تفاصيلها للحلقات الجاية. خلصت الحرب الأهلية اللبنانية باتفاق الطائف، هو عبارة عن تسوية سياسية توصلوا إلى الأطراف المتحاربة سنة 89 بمدينة الطائف بالمملكة العربية السعودية. وبعد هالاتفاق بسنة 91 أصدر مجلس النواب قانون عفو عام بيمنع عفو عن كل جرائم الحرب بما فيهم الجرائم المرتكبة حتى تاريخ 28/3/1991 ما عدا الجرائم اللي طالت السياسيين. يعني يلي قتل السمنة على الحبس بس يلي قتل الزيت مسامح. ايه بس مسامح individually، يعني كل واحد سامح نفسه بس ما سامح غيره. يعني بعد الحرب كل واحد قاعد مع نفسه مطولا وراجع ضميره وافعاله وعاتب حاله، وصاروا يقولوا له اصحابه don't be too harsh on yourself. وبعد مسيره فكريه داخليه وجدانيه وجوديه انسانيه خشوعيه قرر يسامح نفسه. كيف يعني قتلوا كل شي في عالم رجعوا سامح حالهم؟ رواق نادين، كلنا منغلط. مام، أنا راح ألعب مع أصحابي. اسمع أنا قلت لك إنك مقاصص. إيه بس سمحت حالي. طب البس جاكيت أحسن ما تسقع. باي. بعد صدور قانون العفو فات البلد بمرحلة جديدة سميت بمرحلة النهوض والتنمية بقيادة رفيق الحريري اللي ترأس معظم الحكومات اللي تشكلت بين 92 وال 2005. أنا شخصياً بدي رعب كل ما مسؤولين يحددوا عنوان إيجابي لمرحلة الجاية. ليك أنا كمان بصير عايشة على أعصابي ناطرة البلوت تويست. النهوض والتنمية، حكومة الإنقاذ، هيا إلى العمل. أنت ملاحظة أنه أي أزمة بفوت فيها لبنان بدايتها دايماً عنوان إيجابي؟ هيا إلى العمل. مين بيسمى هيا إلى العمل؟ شو حلقة زينة ونحول هي؟ ما بعرف بس الريفرنسز تبعك بدهم أبجريد برنار. anyway، قضى اتفاق الطائف بأنه سوريا بتساعد لبنان لمدة ما بتتخطى السنتين، بس طبعاً سوريا أخذت هيدا الشيء حجة لاحتلال لبنان فعلياً ونشر جيشها بكل البلد. وبموجب هالاحتلال هيمن النظام السوري على الاقتصاد اللبناني وعلى سياساته الداخلية وشؤونه الخارجية،
وكفى الوضع هيك لحديث ما انشحطوا سوريا بالقوة سنة 2005 نتيجة مظاهرات ثورة الأرز اللي نتجت عن اغتيال رئيس الوزراء السابق رفيق الحريري، واللي اختلفوا اللبنانية على مين المسؤول عنه، منهم قالوا سوريا ومنهم قالوا إسرائيل. بجوز الذكر أن رفيق الحريري رجل الأعمال الملياردير اللي بنى ثروته بالمملكة العربية السعودية أدى دور رئيسي بالمشهد السياسي الاقتصادي بلبنان بعد الحرب كرئيس للوزراء. بالضبط، اقترح الحريري خطة أقر مجلس النواب اللبناني، واعتبرت بنظر الحريري وفريق العمل تبعه الحل المثالي لبلد دمرته الحرب. كانت هالخطة نموذج لنهج تكنوقراطي أكثر بالبلد، تكنوقراطي بمعنى أنه ناس عندهم تدريب فني ومهني بالاختصاص تبعهم، الشيء اللي كان مفروض بنظرهم أنه يحقق أقصى قدر من الكفاءة والفعالية لدولة مفككة وبتعاني من الطائفية والمحسوبية والفساد. ومع أنه الحريري والتكنوقراطيين انضموا للنظام الاقتصادي والسياسي كلاعبين جداد، صاروا بنهاية المطاف جزء ما بيتجزأ من التركيبة السياسية بعد الحرب اللي كانت عبارة عن نخبة بتتألف من رؤساء ميليشيات ومسؤولين أمنيين متواطئين وسياسيين موالين لسوريا. فانطلقت مرحلة النهوض والتنمية الشهيرة بصفقات إعادة الأعمار وعقود المشتريات اللي قايمة على المحاصصة الطائفية للسلطة والصفقات السياسية بلا أي شفافية أو اهتمام بالمجتمعات المتضررة من إعادة الأعمار. قدمت خطة الحريري رؤية نيوليبرالية طموحة بتشجع على إيجاد حلول مرتكزة على السوق مش على نفوذ الدولة، يعني بيضبطوا الاقتصاد من خلال التقشف والخصخصة وإلغاء القيود. بس طبعاً بلبنان تنفذ هالشي مع المحاصصة الطائفية للسلطة بين مجموعة صغيرة من النخب السياسية والتجارية. وسنة 93 أطلق الحريري خطة سماها هورايزن 2000 كمان عنوان إجابة، وخصص لها مبلغ 14 مليار دولار. وبدعم من مجلس النواب حطت حكومة الحريري قوانين تتعلق بإعادة الأعمار وخصصت المؤسسات المملوكة من الدولة، وزيادة عن هيك تلقى لبنان قروض أكثر للحفاظ على استقرار الليرة ومنع التضخم المفرط. وب 93 كمان تم تعيين رياض سلامة حاكم لمصرف لبنان. مين كان رياض سلامة بوقتها؟ كان إذا بدك الشخص المسؤول عن البورتمونيه تبع الحريري قبل ما يجي على لبنان. يعني كانوا يحطوا له مثلا الفراطة بميلة والفرد شقفة ميلة تاني؟ هيك شيء قولك رياض سلامة مستعمل شي مرة اللي راح حجرتها يدفع حق شي؟ نادين، رياض سلامة مرة نسي 90,000 يورو بجيبته وهو قاطع بمطار باريس. اوكي. وبال 94 مدد الحريري بموافقة مجلس النواب الجدول الزمني لخطة هورايزن 2000 لسنة 2007 وزاد لها ميزانيتها ل 18 مليار دولار. صار هورايزن 2007 يعني. صح، وبتجدر الإشارة أنه 80% من المشاريع التنموية بهالخطة كانت بس ببيروت وبجبل لبنان ومش بباقي المحافظات. وبس شافوا السواح والمغتربين كل هالانليمتد هورايزنز والعناوين الإيجابية والواعدة هبوا على لبنان وساهموا بتحريك عجلة الاقتصاد اللبناني. دخلك هاي العجلة ما غير اللي حكينا عنها بأول حلقة؟ ايه دولاب السبير اللي شافوه عم بيبرم قاموا ساقوا عليه 20 سنة. ايه تذكرته. هيدا قد ايه بمشيني يعني؟ هيدا بتركبه وبتنساه، هي على كفالتي. بال 94 أسست الحكومة اللبنانية بموافقة مجلس النواب شركة سوليدار اللي انحطت تحت سلطة مجلس الإنماء والأعمار واشتغلت بحسب رؤية رئيس الوزراء رفيق الحريري. وبتجدر الإشارة أنه مجلس الإنماء والأعمار هو كيان حكومي بتنقصه شفافية وبيتولى أغلبية مشاريع البنية التحتية، وعلى هالأساس تولد سوليدار إعادة إعمار وسط بيروت اللي بتبلغ مساحته حوالي 1.5 مربع. واشترت سوليدار عقارات من مالكين سابقين وعرضت عليهم بالمقابل أسهم بالشركة قيمتها أقل من قيمة العقارات اللي اشترتها. وأفاد السكان اللي خسروا بيوتهم ومحلاتهم بالحرب أنهم تعرضوا لمضايقات بس رفضوا يبيعوا لسوليدار. ومع هالشي ما لقيت رؤية الحريري لوسط بيروت ترحيب من ميلة المخططين المدنية والخبراء يلي بدورهم بيتهموا سوليدار بعزل وسط المدينة عن بقية نسيج الاجتماعي والثقافي وتحويلها لمركز فقط للبنانيين المرتاحين مالياً والسواح الأغنياء. كمان تعرضت سوليدار لعدة انتقادات لأنها بتسيطر على أماكن عامة ومعالم أثرية من أجل مصالح خاصة. ما كان مشروع سوليدار فريد من نوعه بمجال إعادة الأعمار المشتركة بين القطاعين العام والخاص بلبنان بعد الحرب. بالواقع في مشروعين غيرهم اللي هن لينار بساحل المتن الشمالي وإليسار بالضاحية الجنوبية لبيروت.
ما انطلقوا هالمشروعين بشكل كامل، لينار لأسباب بيئية وإليسار لأسباب سياسية، مع أنه كان في وراء كل واحد منهم مجموعة خاصة من رجال الأعمال والقادة السياسية اللي بيستفيدوا من تمويلهم. يمكن أحلى خبرية للبنانية أنه مشاريع لينور وإليسار ما مشوا بالكامل. عم تتخيلي سوليدار ضرب 3؟ أنا سوليدار ضرب واحد مش قادرة أتخيلها. طرابلس واللي هي تاني أكبر مدينة بلبنان تأثرت بقوة بالحرب، بس أهملت كلياً بخطط إعادة الأعمار. كانت طرابلس من قبل مركز صناعي وتحولت تدريجياً لأفقر مدينة على شط البحر الأبيض المتوسط. ونفس الشيء بعكار ووادي البقاع اللي هن أراضي خصبة ومؤهلة للاستثمار الزراعي، إلا أنهم بقيوا أفقر أراضي بلبنان. وكمان مدن الجنوب مثل صيدا وصور اللي ترى لها جزء صغير كتير من الدعم بخطط إعادة الأعمار. ومع التركيز على بيروت وجزء من جبل لبنان، ظهرت من جديد فجوة التنمية اللي كانت موجودة قبل الحرب واللي كان اعتبرها المؤرخون أحد العوامل اللي أدت لاندلاع الحرب. بينما ساهمت مرحلة إعادة الأعمار بتحويل لبنان لبلد بطور التعافي نوعاً ما، إلا أنها سببت بزيادة عدم المساواة وفشلت بتوفير الاحتياجات الأساسية للكل. ومع دعم الدولة للمؤسسات الخاصة وتركيزها على السياحة والخدمات كقطاعات اقتصادية رئيسية، انخفض الإنفاق العام على الرعاية الصحية والتعليم. إضافة لهالشي، أهمل قطاعين الإنتاج اللي هن الصناعة والزراعة بفعل تبني الاقتصاد الريعي بدل من الاقتصاد الإنتاجي، وتبني السياسات اللي بتشجع الاستيراد. وكفى البلد يتحمل انقطاع الكهرباء يومياً، خصيصاً برات بيروت وين كان يتأمن ماكسيموم 12 ساعة كهرباء بالنهار، وضلت مية الشرب النظيفة ما بتجي. وبهالفترة فقر الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي بسبب الفساد والسياسات اللي خلت الحكومة توظف مصريات الصندوق بمحلات تانية، يعني نهبوه. وأكيد فساد بعض الناس يلي كانت تتحول لعيالها شو بيجيها من الصندوق كمان ما ساعد. بالتوازي مع هالشي استثمرت الدولة كل موارد الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي المدفوعة من الضرائب بسندات الخزينة اللبنانية والقروض المقدمة للشركات العامة، الشيء يلي عرض المال العام للخطر. يعني بمعنى آخر، إذا نحن أولاد مجمعين مصاري بالإجة، إجوا أهلنا وضينوا هالمصاري لكتير ناس أصحابهم بدون ضمانة إنه هالمصاري رح تنرد، بدل ما يصرفوها على تحسين وضع البيت أو إنه يجيبوا لي بلاي ستيشن مثلاً. شو بهالقطاري برنار؟ بجوز الذكر إنه الدعم الحكومي ما بعد الحرب كان للمنتجات مش للناس، يعني بدل ما ينعمل نظام بيعالج الفقر، دعمت الدولة المنتجات مثل الغاز والفيول والطحين وغيرها اللي بيستفيدوا منها الغني والفقير سوا، اللي هي سياسة بتكلف كتير ومش عادلة. ويلي هي سياسة بتمهد لفساد كمان. يعني إذا الحكومة دعمت الطحين، الأفران فيها تستعمل 20% من هالدعم لإنتاج الخبز العربي المدعوم، و80% من الدعم بيروح لإنتاج بضاعة غير مدعومة مثل الخبز فرنجي وباجيت وغيرهم اللي بتنباع بأسعار عالية. ليك اللبناني حربوق كيف ما زدته بيجي ناصبك. يعني إذا بدنا نلخص مرحلة الأعمار ما بعد الحرب بصورة، هي كناية عن رسم لمدينة حيوية، بس إذا نبرمها هي بالفعل واجهة مسنودة بقصب ركيكة ووراها مخبى كل شي في تعتير. ايه، أو فيها الواجهة تكون على شكل صحن حمص، هيك بتفرجي أكتر المشاكل المخبية ورا السياحة. ما فكرت فيها هيدي، منيحة. مش كتابك الكاريكاتيري كان التايتل تبعه صحن حمص؟ تكوني شوي ثقيلة بتعليقاتك نادين. برنامج متفقين على هيدا الشيء بالسكريبت نحن. متفقين بس عم تزيديها شوي. طيب بدك انه بناخد بريك صغير؟ طيب فإذا بننهي الجزء الأول من أيام اللولو وبناخد استراحة صغيرة تنواسي أنا والفريق التقني مشاعر زميلنا برنار تحت الهواء. نرجع لكم.